مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من قواعد اللغة الفرنسية على قناة سيلينغو. بدرسنا اليوم رح ناخذ المقارنة باللغة الفرنسية الكومبيراتيف. درس مهم ومفيد لأنه كتير بنستخدم المقارنة بحياتنا اليومية، خصوصا إذا كنا عم نحكي بالفرنسي مشان نعرف كيف بنستخدمها. قبل ما نبلش بالدرس مع بعض، إذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس مشان يوصلوكم الفيديوهات أول بأول. خلينا نبلش مع بعض. أول شي عنا شو هي المقارنة وإمتى بنستخدمها وكيف بنستخدمها. المقارنة بنستخدمها لحتى نقارن بين صفة أو ظرف لشيئين أو شخصين، وكمان بنستخدمها للمقارنة بين اسمين أو فعلين. بهذا الدرس حنركز على مقارنة الصفات والظروف، وبالدرس القادم حناخد المقارنة بين الأسماء والأفعال. فالظروف les adverbes احنا كنا اخدناهم بدرس سابق بالتفصيل، راح احط لكم رابط الدرس بصندوق الوصف او فيكم تضغطوا على العنوان من فوق على الصفحة. الادفيرب هي كلمات بنحدد او تصف الفعل الذي تقوم به الاشياء او الاشخاص التي نقارن بينها. يعني عندنا فعل بيقوم فيه شخص معين ونحن عم نحدد هذا الفعل او عم نوصفه، بهي الحالة بنستخدم ظرف adverb. اما الصفات اللي كمان كنا اخذينهم بدرس سابق رح احط لكم روابطه بصندوق الوصف، ان كنا اخذين الصفات بحاله الجمع والصفات بحاله المؤنث. الادجكتيف هي كلمات بتحدد او توصف الاشياء او الاشخاص يلي عم نقارن بيناتهم. فمن خلال هدول التعريفين ببين معنا انه الظروف هي بتصف فعل لشيء او شخص ما، اما الصفات فهي بتوصف الاشياء او الاشخاص ذاتهم. مشان هيك في عنا ملاحظة كتير مهمة لازم ننتبه لها، انه الصفة بتتفق مع الموصوف، يعني سواء كان اسم او شخص او شيء يلي بتوصفه، سواء كان مذكر او مؤنث، مفرد او جمع، فبنعمل اكور بالصفات. على العكس بالظروف هي ثابتة ما بتتغير، فما بنعمل اكور بالظروف. رح ناخد امثلة عليهم كلياتهم. فالصفة نعمل اكور يعني بنوافق الصفة مع الموصوف في حالة المذكر مؤنث مفرد جمع، اما بالظروف ما في عنا هذا الشيء ثابت وما بيتغير. للمقارنة ممكن نستخدم plus que بمعنى أكثر من، اللي بنعبر فيها عن التفوق أو الزيادة أو الأكثرية. moins que اللي بتيجي بمعنى أقل من، نعبر فيها عن الدونية أو الأقلية وقت يكون شيء أقل من شيء آخر. aussi que اللي هي مثل، بتيجي بمعنى مثل، فبنستخدمها لنحكي عن المساواة. راح نحكي عليهم بالتفصيل واحدة واحدة، كيف بنستخدم معها ظرف وكيف بنستخدم معها صفة. أول نوع من المقارنة هو مقارنة التفوق، اللي قلنا نحن la comparative de supériorité. le comparatif de supériorité بصياغتها نستخدم plus صفة plus que. مثال عليها: Paris est plus grande que Lyon. Paris est plus grand que Lyon. باريس أكبر من ليون. مثل ما لاحظنا بالمثال، باريس هي مذكر فالصفة grand ضلت بالمذكر، واستخدمنا plus لأنه هي أكبر يعني أكثر كبرا من، فهي أكبر من ليون، فباريس est plus grand que Lyon. مثال تاني الصياغة فيه حتكون plus ظرف plus que. Marie parle plus lentement que Pierre. Marie parle plus lentement que Pierre. ماري تتحدث ببطء أو بروية أكثر من بيير. فلانتما بهي الحالة هي adverb ظرف قامت بوصف البارلي verb. فماري بتتحدث بروية، يعني الروية يعني طريقة تحدث ماري بهدوء أو ببطء أو بروية، فهون نحن وصفنا طريقة تحدث ماري. فمشان هيك ماري parle plus lentement que Pierre. lentement هي adverb استخدمنا plus لنعبر عن الأكثرية أو التفوق. النوع الثاني المقارنة هي مقارنة الدونية أو الأقل. le comparatif d'infériorité. le comparatif d'infériorité الصياغة بتكون باستخدام moins plus صفة plus que. مثال عليها: Marie est moins grande que Pierre. Marie est moins grande que Pierre. ماري أقل طولا يعني أقصر من بيير. مثل ما لاحظنا هون grand هي الصفة
adjective والصفة بالطابق الموصوف سواء كان مذكر مؤنث مفرد أو جمع، فضفنا له أ لأنه ماري فيمينا مؤنثة، فنضيف أ بنهاية الصفة لتصير عن الصفة مؤنثة. واستخدمنا موا لنعبر عن الانفيريوريتي اللي هي الأقلية أو الدونية، فماري هي أقل طولا من بيير. مثال تاني باستخدام الظرف moi plus adverbe plus que. Marie parle moins lentement que Pierre. Marie parle moins lentement que Pierre. ماري تتحدث ببطء أو بروية أقل من بيير. هون كنت نفس الشي lentement هي وصفت البارل طريقة التحدث، وهي استخدمنا moins lentement que، فدايما في عنا moins و que بنحط الصفة أو الادفيرب بيناتهم. النوع الثالث للمقارنة هو مقارنة المساواة. نقدر نحكي عن شغلتين إنهم متساويتين. Le comparatif d'égalité. Le comparatif d'égalité. يعني بتكون نستخدم aussi plus adjectif plus que. Ma voiture est aussi rapide que la tienne. Ma voiture est aussi rapide que la tienne. سيارتي سريعة مثل سيارتك. استخدمنا هون aussi plus adjective اللي هي الصفة plus que. وغابي هي صفة الفواتير الشيء اللي هو السيارة، وغابي تكتب بالفيمينا والماسكولا مع أ. aussi ظرف اللي هي adverbe plus que. Ils étudient aussi fort que leurs amis. Ils étudient aussi fort que leurs amis. إنهم يدرسون بجد مثل أصدقائهم. بهاي الحالة الفوق اللي هي adverb وصفة الاتيدية اللي هي التعلم، فعل التعلم. Ils étudient aussi fort que leurs amis بمعنى aussi fort que هون عبرنا فيه هون عن درجة المساواة، إنهم بيدرسوا بجد مثل أصدقائهم. ومثل كل شيء باللغة الفرنسية كل قاعدة إلى استثناءات أو حالات شاذة. عنا بالنسبة للمقارنة comparative حالات شاذة. من الصفات اللي بتعتبر حالات شاذة les adjectifs irréguliers. عنا الصفة bon اللي هي جيد. bon بالسوبريوريتي ما فينا نقول plus bon، بدنا نقول meilleur. بالماسكولين meilleur، بالفيمينين بس بنضيف لها آخرتها. meilleur بمعنى أفضل. أما بالنسبة للانفيريوريتي moins bon بتضل moins bon، وبالنسبة للإيغاليتي فهي aussi bon، ما في مشكلة. الادجكتيف الثانية اللي هي كمان irregular اللي هي الموفي اللي هي السيء. ما فينا نقول plus mauvais، بدنا نقول بالسوبريوريتي pire بمعنى أسوأ، وبالانفيريوريتي بتصير moins mauvais، وبالإيغاليتي aussi mauvais. عندنا نقطة كتير مهمة بالنسبة لبتي. إذا كان إجت بتي اللي هي صغير بمعنى la valeur أو l'importance يعني القيمة أو الأهمية، فبالسوبريوريتي ما فينا نقول plus petite، بدنا نقول moindre بمعنى أقل. أما بالنسبة للانفيريوريتي moins petit سبب تشتغل معنا القاعدة صحيحة، وبالنسبة للإيغاليتي aussi petit صحيحة. أما petit إذا كنا عم نحكي على لا تاي أو لا ميزور اللي هي الطول أو القياس، فبنستخدمها وما تعتبر حالة شاذة، فبنقول plus petit للسوبريوريتي، moins petit للانفيريوريتي، و aussi petit للإيغاليتي. فبدنا ننتبه إذا إجت بتي بمعنى لا فالور أو لامبورتانس فالسوبريوريتي تبعيتها موندر. رح ناخد أمثلة عليهم مشان نفهمهم مظبوط. أول مثال اللي مستخدمين فيه الميور اللي قلنا هي بتيجي بمعنى أفضل. Ce gâteau est meilleur que le président. Ce gâteau est meilleur que le président. هذه الكعكة أفضل من السابقة. مثل ما لاحظنا هون ما استخدمنا plus bon que، استخدمنا meilleur que بمعنى أفضل. مثال تاني باستخدام pire. Ce livre est pire que l'autre. Ce livre est pire que l'autre. هذا الكتاب أسوأ من الآخر.
فما استخدمنا plus mauvais que، استخدمنا pire que. ننتبه ما في شيء اسمه لأنه بالفرنسي plus mauvais que، ما في، دائما نستخدم pire أسوأ. مثال ثالث باستخدام moindre. La difficulté de l'examen de l'anglais était moindre que l'examen de mathématiques. La difficulté de l'examen de l'anglais était moindre que l'examen de mathématiques. كانت صعوبة امتحان اللغة الإنجليزية أقل من امتحان الرياضيات، فما استخدمنا plus petit que، استخدمنا moindre بمعنى أقل، لأن هون نحن عم نحكي على الفالور، القيمة أو الامبورتانس، الأهمية، ما فينا نقول plus petite، نستخدمها هون moindre. أما مثل ما ملاحظين بهذا المثال اللي رح نستخدم فيه plus petit que، Marie est plus petite que Pierre. Marie est plus petite que Pierre. Marie أقصر من Pierre. وهون مثل ما لاحظنا petite هي adjective، فمشان هيك عملنا accord بين ماري والبتيت، يعني لأنه ماري féminin فضفنا على آخر petite لأنها صفة. وبهي الحالة نحن عم نحكي على طولها لماري، يعني هي أقصر، فهي هون بهي الحالة هي أكثر قصرا من بيير. فينا نقول بس ركيك الجملة بالعربي فنقول دغري نحن أقصر، بس بهي الحالة لأنه هون نحن عم نعبر عن التاي اللي هي الطول، فمشان هيك استخدمنا بلو بتيت كو بدل موندر كو. فإذا كنا عم نحكي على الفالور أو الامبورتانس بنستخدم موندر للتعبير عن الأقلية، أقل بدل بتيت. وإذا كنا عم نعبر عن التاي أو الميزور بنستخدم بتيت. أما بالنسبة للحالات الشاذة بالأدفيرب فعنا لزادفيرب irrégulier اللي هو bien بالسوبريوريتي بتصير عنا mieux، ما فينا نقول plus bien، mieux. أما بالنسبة للانفيريوريتي فهو moins bien، وللإيغاليتي aussi bien. هناخد مثال عليها. Son dictionnaire est mieux que le tien. Son dictionnaire est mieux que le tien. قاموسه أفضل من قاموسك. بهاي الحالة نحن عبرنا عن شيء أفضل من شيء، فما فينا نقول plus bien que، فنستخدم بدالها mieux que. وبالنسبة للجمل اللي أخذناهم اليوم رح تلاقوهم كلياتهم بجدول خاص فيهم على موقع سيلينجو، رح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف، هاد حيسهل عليكم دراستهم عن طريق الاختبارات الموجودة بالموقع فورا. بالإضافة إنه كل الدروس اللي أخذتينهم موجودين بقسم الدورات على الموقع كمان، هتقدروا تلاقوهم مقسمين دورة، وكل دورة بتحتوي مجموعة من الدروس حسب المستويات طبعا، وعن طريقة فيكم تحضروا كل دورة بدورتها وتشوفوا الدروس الموجودة بقلبها، وكل درس رح يكون مربوط مع الجداول الخاصة فيه اللي فيكم تضيفوها لجداولكم بآخر الدرس. وهيك ما بيكون إلا عليكم إلا إضافة إلى جداولي، تكبسوا على هذا الزر والجدول فورا بينضاف لجداولكم، وعن طريق الاختبارات فيكم تدرسوا وتتدربوا عليه. وهيك بيكون خلص درسنا اليوم. بتشكركم على المتابعة، بتمنى يكون هالدرس مفيد لإلكم وقدرت توصلكم الفكرة بطريقة جيدة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، سبسكرايب للقناة، تفعلوا زر الجرس، تعملوا شير للفيديو مع رفقاتكم اللي عم يتعلموا فرنسي وبيحبوا يتعلموا فرنسي. وإذا كان عندكم أي سؤال، استفسار أو اقتراح بتمنى تحطوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. درس الأدفيرب، الظروف ودروس الصفات، les adjectifs كلها موجودة بصندوق الوصف. إذا بدكم تتابعوها وتحضروها، بتمنى لكم دراسة موفقة، وإلى اللقاء بفيديوهات قادمة.